علشان خاطر سعادتك لازلنا مستمرين، وبإذن الله مش هنسيب سعادتك إلا ما نوصلك لأسهل الطرق لسعادتك. وإحنا بنتكلم عن موضوع النية لازم نتكلم عن موضوع مهم شوية بيقع فيه ناس كتير، الفرق ما بين النية والتمني. عاوز أقولك حاجة في ودنك، لو تمنيت شيء مش هيجيلك عكسه، لأن النية في العمق النفسي بتعمل مشاعر نيجاتيف. اللي بيتمنى شيء كأنه بيقول لنفسه أنا غير أهل للحصول على هذا الشيء ونفسي يحصل لي في حياتي، فبيكون عايش مشاعر الحرمان وعايش مشاعر الضيق. مشاعر الحرمان ومشاعر الضيق مشاعر نيجاتيف هتخلي عكس اللي انت عاوزه يحصل. وده بيفسر ليه ناس كتير بتقول أنا ولا مرة في حياتي تمنيت حاجة إلا وجات لي عكسها. هديكم مثال صغير، لو في جنبك باب بص على أكرة الباب وقول كده أنا نفسي أفتح الباب، أنا بتمنى أفتح الباب. شوف هتحس بإيه. اقعد شوية كده وقول أنا قررت أفتح الباب، أنا نويت أفتح الباب. ساعتها هتحس بإيه؟ فرق رهيب بين الاتنين. أنا نفسي أفتح الباب معناها أنا مش قادر، أنا ضعيف، أنا جسمي وقوايا مش مخلياني أقدر أفتح الباب، فأنت جايب كل المشاعر النيجاتيف. يبقى إزاي الحاجة البوزيتيف هتيجي؟ ولو أنت قلت أنا نويت أفتح الباب، أنا قررت أفتح الباب، حتى لو أنت مش قادر ستكتسب القدرة على فتح الباب. تخيل نفسك بتلعب لعبة صغيرة كده، انت عندك زي مدينة صغيرة قدامك مجسمة وانت بتبص من فوق، وفي شخص ماشي صغير فيها عاوز يوصل لحاجة، انت عارف طريق سهل للحاجة دي، فكل ما يمشي في طريق غلط تقوم حاطط له عقبة توقفه. يقوم هو عارف ان دي طالما فيها عقبة يبقى طريق غلط، هيلف يشوف طريق تاني. داخل في طريق غلط حط له عقبة تانية، دخل في طريق غلط حط له عقبة تالتة، لغاية ما هيقوم لافف ورايح بمنتهى الهدوء إلى الطريق الصح، فهيوصل بسهولة. ده مثال مجازي عشان يعرفنا إزاي الحياة ماشية. اعرف إنك لما تكون ماشي في الطريق وتلاقي عقبة يبقى أنت ماشي غلط، لا تتعب ولا تتضايق ولا تتنرفز. حافظ على مشاعر سعادتك وبمنتهى الهدوء حدد هدفك تاني وارجع اوصل له بمنتهى السهولة. حاول تعيش دايما بالقاعدة النفسية الخطيرة جدا اللي بتقول اوعى تتكلم عن المشكلة، اوعى توصف المشكلة، اوعى تحاول تحل المشكلة، ولكن اتكلم عن الهدف وفكر ازاي بسهولة توصل للهدف. عارفين القصة الشهيرة بتاعت أمريكا لما طلعوا الفضاء والأقلام فوق ما كتبتش؟ بدأوا يدرسوا ليه القلم ما كتبش وإيه اللي خلاه ما يكتبش. عشان ما فيش جاذبية وما فيش ضغط إلى آخره. ونزلوا عملوا أبحاث في كل المراكز العلمية علشان يحلوا هذه المشكلة، إزاي نخلي القلم يكتب في الفضاء. ركزوا معايا كده، هم نسيوا إن القلم وسيلة وحولوه إلى هدف. أنا هدفي أخلي القلم الحبر يكتب في الفضاء. عملوا أبحاث كتير كلفتهم مبالغ ضخمة جدا، وبعد 1.5 سنة عملوا قلم بيكتب في الفضاء في كومبريسور، جهاز ضغط معين، وبيكتب تحت المية وبيكتب في النار إلى آخره. حبايبنا الروس في نفس التوقيت قابلتهم المشكلة، ركزوا قالوا إحنا هدفنا إيه؟ إحنا هدفنا نكتب. أخدوا أقلام رصاص. أول ما تركز على الهدف هتوصل بمنتهى السهولة. نستأذن سعادتك بفاصل ونرجع لسعادتك. ورجعنا لسعادتك بعد الفاصل. لازلنا بنتكلم عن موضوع النية وموضوع تحديد الهدف. أول ما الإنسان يبدأ يشكو من المشكلة اللي هو بيعاني منها، اعرف إنك وقعت في مطب، لأنك مركز على المشكلة ونسيت الهدف. دايما بنقول احذر أن تصف ما أنت فيه، احذر أن تتحدث عن أحاسيسك اللي أنت عايشها دلوقتي، لأن ده هيزودها وهيخليها تكتر في حياتك. على فكرة، لو الطفل قعد يصف اللي هو حسه لن يتقدم،
لو قال أنا مش عارف أمشي، أنا ما بعرفش أقوم، أنا مش بعرف أتكلم زي اللي حواليا، تفتكروا كان هيعرف يتكلم؟ ولكن الطفل بيركز على الهدف وكله حماس وقوة إنه يحقق هذا الهدف، وبالتالي بيكتسب القدرة على تحقيقه. ننتقل دلوقتي لنقطة مهمة جدا تسمى الإسقاط. النقطة دي أو المعلومة دي اللي يعرفها هيعرف إن الإسقاط ده هو سبب 90% من مشاكل البشر. هكرر تاني، الإسقاط هو سبب 90% من مشاكل البشر. يعني إيه إسقاط؟ يعني أول ما تعاني أو أول ما تحس إنك في مشكلة تسقط سبب المشكلة على شخص آخر غير نفسك. تقول بقى بابا هو السبب، أو ماما هي السبب، أو الحكومة هي السبب، أو الظروف هي السبب، أو إلى آخره. اعرف إنك أول ما تسقط مشاكلك على غيرك علميا ونفسيا كأنك بتقول لعقلك اقف، اوعى تفكر لغاية ما سبب المشكلة ينتهي. يبقى لما تقول بابا هو السبب كأنك بتقول لنفسك وتقول لعقلك اوعى تفكر في حل لغاية ما بابا يختفي من حياتي. علميا بيقولوا الإنسان يبدأ الريسيفر اللي في عقله في إنه يجذب المعلومات من الكون علشان يصل بسرعة لأسهل الطرق. بيشتغل إمتى؟ أول ما تقول له أنت المسؤول يا ريسيفر، أنا المسؤول كإنسان. أول ما تقول أنا السبب، أنا اللي عملت ده كله لنفسي زي ما بيقولوا، هيبدأ عقلك يشتغل بسرعة لأنه هو كده بقى هو اللي عليه اللود. أنا المسؤول أحل طالما أنا السبب. ما انتوش ملاحظين إن حتى في الشريعة وفي الدين الإنسان لما بيكون عنده مصايب أو عنده مشاكل بيدعو دعاء معروف، الدعاء ده هو اللي بيخلصه من هذه المشاكل. وعارفين الدعاء ده اللي هو دعاء سيدنا يونس لما كان في بطن الحوت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ركزوا معايا كده، إني كنت من الظالمين، أنا السبب، أنا اللي ظلمت نفسي. أول بس ما بتقول يا رب لا إله إلا أنت أنا السبب، اللي بيحصل إن مخك بيبدأ يشتغل بكل قوة للبحث عن حل، فبتصل بسرعة لأنك تصل إلى هدفك والمشكلة أو المصيبة تذهب من حياتك. ربنا قال في القرآن أكثر من مرة ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. اعرف أن المشكلة من عندك أنت. ربنا سبحانه وتعالى خلق النور، غياب النور ظلام. ربنا سبحانه وتعالى خلق الصحة، غياب الصحة مرض. أول ما أنت تنسى التارجت بتاع الصحة أو تنسى التارجت بتاع الغنى، اعرف أنك هيجيلك عكسه على طول. أنت السبب. أول ما تاخد بالأسباب وتخلي التارجت قدامك هتبقى على طول بيجيلك إلهامات وتوصل لها بسرعة. هنتكلم بعمق أكتر في الحلقة الجاية إن شاء الله. أشوف سعادتك بألف خير.